السلام عليكم متابعينا الاوفياء، مرحبا بكم في محلات جلال الديكور. كالعادة اليوم رانا متواجدين في طابق المطبخ، الطابق الكبير والعارض المتواجد فيه اشياء جد رائعة كما راكم تشوفوا. اليوم حبيت نشارك معكم يا امي العزيزة، خالتي الحبيبة، خالتي مدام، جولة في هذه الاناقة الجميلة والرائعه. وفرنا اشياء جديدة حبيت نشاركها معكم، على الاقل انتم تستفادوا وتشوفوا الاشياء اللي وفرناها جديدة. نبدأ على بركة الله ونشوفوا الأشياء اللي وفرناها لكم جديدة، حبة حبة، درجة درجة، ونشوفوا مع بعضنا. أمي الحبيبة خالتي العزيزة، كما كتشوفي وفرنا لك هذا القارورة الكبيرة العملاقة، جميلة أنيقة ورائعة. هذه السعر تاعها يما 50,000 عفوا، هذه دير 50,000 يما العزيزة، تقريبا فيها 5 لترات، حجم كبير، قارورة عملاقة جميلة وأنيقة. أمي الحبيبة خالتي العزيزة، زدوا ننتقلوا مكان آخر نشوفوا أشياء جديدة. زدنا وفرنا لك هذا الشوب، الله يبارك ما شاء الله، تاع الاطفال، يعني هاوليك جميل انيق، الله يبارك ما شاء الله. السعر تاعو يدير 12,000 يا امي الحبيبة، الوان جميلة ورائعة، الوردي، orange، اصفر، اخضر، احمر، يعني les couleurs كامل حلوة. هذا السعر تاعو يما 12,000. زدنا وفرنا لك هذه القارورات الجميلة والانيقه والرائعه، هاي لك يا امي العزيزة، فيها الزرقاء، فيها الوردي، فيها كما كتشوفي الاسود. هاي لك يا امي الحبيبة، تصلح للحليب، تصلح للماء، بزاف حوايج. هذه السعر تاعها 20,000، وعندنا كيما هذه 33,000، تجي colorée، هذه 33,000 يما، هي وال rose، rose وذهبيه بالاسود. اما الزرقاء 20,000، 33,000، 20,000. زيادة على ذلك يا امي وفرنا لك هذا les boîtes تاع les épices، تحطوا فيهم الحبوب تاعنا الجافه، ولا حطوا فيهم واش حبيتو. حاب يستعمل من العسل، كاين اللي حاب يستعمل من الحبوب عدس حمص لوبيا، وكاين اللي حاب يستعمل من التوابل الصغيرة كيما هذه يا امي الحبيبة ب 20,000. فيها les couleurs وردي، سوداء، وكاين بيضاء، هذا جميلة انيقه. وعندنا في الحجم المتوسط واللي هو هذه نفس الالوان، وردي، ابيض واسود، هذا السعر تاعها 25. اما الكبيرة 28 يا امي الحبيبة الغالية. كما راكم تشوفوا انيقه جميلة ورائعة. زيادة على ذلك يا امي عندنا موديلات اخرين كيما هذو، هاوليك ب les couleurs، حجم الكبير، السعر تاعها 28,000. زدنا وفرنا لك هذه القارورات تاع الزيت او ال vinaigrette، هذا بسعر 22,000 يا امي العزيزة، انيقه جميلة ورائعة. كاين ثاني موديل كيما هكذا، هاوليك انيق جميل حتى هو تاع vinaigrette، هذا السعر تاعو ديال 23,000 يا امي العزيزة، 23. بلا ما نساو هذا الموديلات اللي كانوا عندنا من قبل، عندنا 55 وعندنا تاع 65، وكاين حجم كبير 75، وكاين 85، يعني انيقه جميلة ورائعة. امي الحبيبة خالتي العزيزة، عندنا ثاني هذو les épices تاع البلاستيك، اللي يحتاج تاع البلاستيك متوفر. نجبدو modèle deux modèles نشوفوهم. عندنا كيما هذا هاولي كيدير 40,000، فيه 3، حجم كبير، هامليك يصلحوا التوابل، تحبوا ديروا فيهم حبوب ثاني يصلحوا، هذو ب 40,000 وفيهم les couleurs يا امي الحبيبة. اما بالنسبة لهذو هامليك، هذو يجيو بال support تاعهم، هاوليك يا امي العزيزة، انيق جميل ورائع، حاجة مليحة. هذه 48,000، هذه يجيو شوية متوسطين الحجم، يعني صغيرة الحجم، 1 2 3 4 فيها 5 بال support تاعهم تقدروا تعلقوه يا امي العزيزة. هاوليك انيق جميل وفيه الالوان كيما راكم تشوفوا، اخضر، كاين باج، بزاف les couleurs. امي الحبيبة خالتي العزيزة، نزيدو نشوفوا اشياء اخرى متواجدة بهذا الطابق الانيق والجميل. زدنا وفرنا لكم طاوات يعني في ال inox، حاجة مليحة. هاي لك يما يديروا 450، يجيو فيها 1 2 3 4 في ال inox المليح، حاجة مليحة، 450,000 يما العزيزة. كالعادة يا ساده accident travail يعني على كل حال معليش، نشوفوا ال inox تاعها فقط. accident travail كالعادة، هذا ال inox من المليح، هاي ليك الطابع تاعها 18 10 كالعادة يا ساده. هاوليك accident travail ديما كاينه، هاي ليك يا امي الحبيبة. باين العام الجديد كيفاش. متابعينا اوفياء، كما كنا شفنا مع بعضنا، هاي ليك هذه la série ب 480 في امي الحبيبة. كاين ثاني موديلات اخرين كيما هذو، هاهم ليك هكذا يتباعوا بالبياسه، هذه بسعر 115,000، اما الكبيرة ب 125,000 يا امي العزيزة. امي الحبيبة خالتي العزيزة، كما كنا شفنا دركا مع بعضنا هذه الاشياء الجديدة، نزيدو نروحو نشوفوا مكان اخر متواجد فيه الاشياء الجديدة. كاين ثاني كيما هذا la série، هذه 85 هاي ليك، وكاين موديل كيما هكا 95، هذه 95، هذه 85. البريق تاع العزايز راهو متوفر ثاني 65,000، حجم كبير، يعني حاجة الله يبارك ما شاء الله. امي الحبيبة خالتي العزيزة، ننتقلوا نزيدو نشوفوا وفرنا لك ثاني الطاجين اللي يجي هنايا هكذا، يشويو فيه يديروا فيه بزاف حوايج، 295. وكاين يجي simple كيما هكا 295، حتى هو 295 simple ولا الاخر كيف كيف زي بعضها. نزيدو نشوفوا حاجة واحدة اخرى. وفناك friteuse العادية 165، هذه friteuse عادية 165. امي الحبيبة خالتي العزيزه، ننتقلوا بلاصة واحدة اخرى نشوفوا مع بعضنا اشياء اخرى. هذا درنا لهم فيديو سابق كامل، normalement عندنا فيديو ما زدناش وفرنا اشياء اخرى. نزيدو نشوفوا منا اشياء جديده. عندنا ثاني la série هذه، هاي ليك 3 pièces بالحطب 195,000. اللي يحتاج هذو تاع ال four هم متوفرين، يديروا 40,000. نزيدو اشياء اخرى، يعني كاين اشياء كثيرة متواجدة بهذا الطابق الانيق والجميل. امي الحبيبة خالتي العزيزه، يعني كاين كيما بزاف على بالي. فقط تذكرت واحد الاخت، على كل حال اخت ام اخ ما يهمنيش انا، واش مهما واش تكون صفتك يا اخي العزيز ام اختي الكريمه. كاينه وحده واش قالت لي؟ قالت لي يرحم والديك نحي علينا امي الحبيبة وشكرا. شوفي يا الاخت نونو نينا، الواحد تاعها القناة تاعها سمتها نونو نينا. الوجه الكلام موجه ليك. كي نقول امي الحبيبة خالتي العزيزة ماشي ليك انتيا ولا امثالك، ديري في حسابك باللي هذا كلام لامي او خالتي او مهما تكون اختي، هذا لاجل القدر فقط. اما بالنسبة لك انتيا انا ما نصنفكش بشر، puisque علاه ما تشتيش القدر. الله غالب، جاو عندي ناس كبار هنايا وعائلات، ما نقدرش نهضر كلام خارج نطاق التربيه. الحمد لله عندي والدي رباوني، mais كي تعرفي قدرك انتيا ما عجبكش الحال، ما عجبكش الكلام اللي راني نقوله، تقدري تنصرفي بدون ازعاج. شكرا، بارك الله فيك مرة اخرى. متابعينا اوفياء، نكملوا الفيديو تاعنا. شوفي كيما راكم تشوفي يا امي الحبيبه، زدنا وفرنا لك هادو متوفرين، كاين 22,000 هاذيك، وكاين كيما هذه حجم كبير 35، وكاين تجي متوسطه بسعر 27. يعني هذا مزيان متوفرين، الله يبارك، اشياء رائعة جدا. للتذكير فقط، كاين واحد الاخت قالت لي خاصني طاس تاع mixeur. شوفي يا اختي، الطاس تاع ال mixeur تقدري تدي واحد كيما هذا. على واش؟ هذا متعدد الاستعمال، تقدري تستعمليه طاس عادي هذيك، تقدري تهزي فيه الماء، تقدروا تستعملوه بزاف حوايج. زي على واه مليح ال mixeur، خدموا له هذا الغطاء يتنحى هاوليك. شوفي يا اختي العزيزه، تقدري تنحيه كيما هكذا وتستعملي ال mixeur تاعك عادي جدا هاوليك، وتعاودي ترجعيه يولي غطاء مقفول. هذا السعر تاعو يا اختي العزيزة 20,000، مليح بزاف خلاص، انيق وجميل. امي الحبيبة خالتي العزيزه، نزيدو نشوفوا les boîtes هذو، يصلحوا les épices، يصلحوا السكر، يصلحوا الحبوب، يصلحوا بزاف حوايج. هاي لك يا امي العزيزه، ها تصلح بزاف حوايج، فيها الوان جميلة ورائعة. هذه في البلاستيك السعر تاعها 13,000، يعني تقدروا تديها ربعه وديري فيها واش حبيتي، ها متعدد الاستعمالات. زيادة على ذلك les boîtes الصغار هذو متوفرين، فيهم كبار وصغار. ها لك يا امي العزيزه، هادو يديروا 8000، الكبار يديروا 15000. هاوليك اللي باغي الكبير يدي الكبير، اللي باغي الصغير يدي الصغير. les porte-manger غدوه الدخول المدرسي ان شاء الله، اللي محتاج porte-manger ثاني راهي متوفرة بكل انواع. هاي لك عندنا موديل كيما هذه هكذا بسعر 20,000. امي الحبيبه، زدنا وفرنا لك هذه الثقاله اللي ديري بها الكسرة هك فوق الطاجين. هاي لك يا امي الحبيبه، موديل جديد على كل حال، روحي هنا ونهربه. هذه سعر تاعها 10,000. هاي لك يا امي الحبيبه، وزدنا وفرنا لك القنوط، هاي لك اللي خارج الطريق يسمى نحت له. ها لك يا امي الحبيبة 25، ها جميل انيق ورائع. ننتقلوا للمتابعين اوفياء، نزيدو نشوفوا حاجة اخرى في المحل. كما راكم تشوفوا عندنا ال paille هذه مازالت متوفرة، وفرناها بكثرة الله يبارك ما شاء الله، فيها 3 احجام او 4 كما راكم تشوفوها. عندنا هذه الحجم الصغير، هذه يا اختي العزيزة بسعر 115,000، هذه 115. وكاينه كيما هذه هكا 120,000 اكبر عليها، ومن بعد نروحوا اكبر شوي كيما هذه هكذا، هذه دارت 130,000، هذه هكا 130. وهذه كيما هذه هكذا، هاي اكبر عليها شوية، هذه بسعر 140,000. وكان الكبيرة خلاص يا اختي العزيزة، هذيك انيقه جميلة ورائعة بسعر 155. اختي الكريمة، زبناك lingettes ثاني promotion، هاي ليك هذه promotion لينو، حاجة مليحة. كما يقولوا العطر تاعها الداخل، يعني الله يبارك ما شاء الله، ريحه حلوة، يعني مش ريحه طيبة. هذا السعر تاعهم 23,000، فيها 3 couleurs، كاينه وردي وخضراء وزرقاء، 3 pièces ب20,000 اختي الكريمة. ننتقلوا دوكا لحاجة اخرى، نشوفوا قصعه تاع الومنيوم كما راكم تشوفوا، فيها احجام صغيرة وكبيره. هذه الاحجام المتوسطة ثم الكبيرة. الاحجام الصغيرة خضر جاية نعتهم لكم، معناها متواجدة في المحل. نبداو عندنا موديل كيما هذا ب60,000، عندنا اكبر عليه شوية ب65,000 هذا هكذا، وعندنا الكبير شوية عليهم يدير 78، وعندنا الكبير خلاص هذا يدير 90,000، 90 78، وكاين ب65، وكاين ب60. الاخت اللي سقساتني على القصعه تاع الفيتنام، عندنا فرد حجمه اللي هو هذا الحجم. اصبر تشوفي نشوف est-ce que حجم ولا زوج. عندنا موديل كيما هذا هكذا، وكاين موديل اكبر عليه شوية اختي الكريمة. عندنا زوج احجام دوك نشوفوه مع بعض. هاهم ليك اختي العزيزة، عندنا هذه ب 450 وعندنا اكبر عليها ب 500. هاي ليك الفرق بيناتهم، واحدة كبيرة وواحدة صغيرة، تقريبا ما كان فرق، بصح في السعر كاين فرق. هذه 450 وهذيك 500 اختي الكريمة. deux modèles، احجام جميلة ورائعة. زيد عندنا جبنا لكم هذه الريشة تاع الكاطو، تصلح للحلويات او الكاطو. عندنا هذه 17000 transparent، وعندنا هذه لون doré ب 22000. عندنا ثاني هذا القلب، هذا يدير 20000. عندنا شحنات كيما كيديروا 10000. اطباق متنوعة، هذا 15000. كاين موديلات كيما هذو كيجيو صغار، هاهم ليك اختي العزيزة، هذو 6 ب 20000 اختي العزيزة، 6 ب 20 paquet كيما هكا ب 20000. امي الحبيبة خالتي العزيزة، كما راكم تشوفوا شفتوا معايا جولة متنوعة الاشكال. باذن الله غدا ان شاء الله راح نزيد نوفر لكم جولة اخرى متنوعة فيها اشياء كثيرة. قبل المغادرة فقط، عندنا هذا الموديل اللي جبناه تاع الدوش، نشوفوه مع بعضنا. هاوليك فيه الاسود وفيه الابيض، جميل انيق ورائع. هاوليك هذا بسعر 210000. هذا في الديكور مليح، qualité مليحة، حاجة الله يبارك ما شاء الله. هاي اختي العزيزة، هذا السعر تاعها 210000. امي الحبيبة خالتي العزيزة خالتي مدام، كما كنا شفنا جولة جميلة وانيقه متنوعة الاشكال والانواع. متابعينا اوفياء، وصلنا لنهاية الفيديو. شكرا امي خالتي عمتي مما تكونين اختا، شكرا على حسن المتابعة، بارك الله فيكم. انتظرونا في جديد اخر، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.